السلام عليكم الإخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى أنكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوفوا فيه أول رد للسيد فوزي القجع على الإعلام الجزائري اللي كانوا كيقولوا أن الملاعب المغربية غير جاهزة، وأنهم يقدروا ينسحبوا إلى ما كانش الملعب جاهز. نخليكم مع الفيديو ونتلقاو في الأخير. كيف شفتيو اليوم المتابعة نتاعنا الميدانية لمركب محمد الخامس، أشغال الحمد لله متقدمة جدا. كنبتعدوا على بضعة أسابيع، أقصاها إن شاء الله في نهاية شهر مارس غيكون مركب محمد الخامس في حلة جديدة، حلة تليق بالدار البيضاء وتليق بالجماهير العالمية للرجاء الرياضي والوداد الرياضي البيضاوي، وتليق أيضا بتاريخ هذه المعلمة الكروية اللي كتبقى من إحدى الشهادات الحية على تطور وتاريخ كرة القدم والرياضة المغربية. أعتقد بأن المركب اليوم بإعادة تجهيز نتاعو اللي وصلت السعة نتاعو لأكثر من 44 ألف متفرج، وتجهيزه بطبيعة الحال بكل الوسائل الحديثة، لا في مستودع الملابس ولا المنصات الصحافة إلى غير ذلك من المرافق التي ستحسن ولوجيات وإقامة الجماهير العارضة. هذه المعلمة بطبيعة الحال ستكون واحدة من الإنجازات التي ستشهدها أو تعرفها مدينة الدار البيضاء الكبرى. كما تعرفون فالدار البيضاء تحظى في إطار تنظيم كأس العالم بتشييد ملعب الحسن الثاني ببن سليمان بأكبر سعة تتجاوز 115 ألف متفرج، ونحن إن شاء الله كلنا ثقة وعزم على أن تدون الدار البيضاء اسمها في سجل كأس العالم باحتضانها لأهم مباريات هذه التظاهرة العالمية. فمدينة الدار البيضاء كما قلت أولا بالإضافة لهذه المعلمة الكروية نتاع مركب محمد الخامس، كاين الملعب الكبير اللي انطلقت فيه الإشغال وإن شاء الله يكون جاهز في 2027، وكما قلت اللي غادي يكون معلمة كروية مغربية تاريخية، وكل الأمور تتجه كما قلت لاحتضان هذا الملعب ولتشريف الدار البيضاء الكبرى باحتضان أهم المباريات نتاع كأس العالم 2030، واستعدادا لكل هذا ولكأس أفريقيا للأمم. بطبيعة الحال مدينة الدار البيضاء انطلقت الإشغال في مجموعة من الملاعب، لا في ويناس مركب نتاع مدرسة تكوين فريق الوداد بتجهيز ملعبين من العشب الطبيعي، زوج آخرين في أكاديمية الرجاء الرياضي، واحد في بن جلون وواحد في الوزيس، باش يعني الإرث الرياضي نتاع هذه الأحداث من بينها كأس أفريقيا للأمم يبقاو رهن إشارة الفرق الوطنية وفي مقدمتهم الرجاء الرياضي والوداد الرياضي لإعطائهم زخما آخر إضافي للاشتغال في أحسن الظروف. ملعب العربي الزاولي راكو شفتوا التطوير نتاعو مازال إن شاء الله بعد ما يجي الوداد والرجاء يلعبوا هنا انطلاقا من نهاية مارس غادي نشتغلوا عليه أكثر باش يرجع معلمة جديدة. ملعب الأب جيكو غادي تواصل فيه الأشغال باش يرجع أيضا معلمة، والأكثر من هذا كله انطلقت الأشغال في مركبين في بوسكورة في مساحة 32 هكتار كمركب وطني، يعني يوازي المركب اليوم محمد السادس ومعمورة في مدينة سلا، وفي مركب فيدرالي في مديونة على مساحة نتاع 12 هكتار. أعتقد بأن الهدف هو أن مدينة الدار البيضاء والأندية الدار البيضاء يستفدوا من هذه الأحداث ويكونوا في قلب يعني النتائج والاستفادة من نتائجها لتطوير اللعبة والممارسة الكروية بمدينة الدار البيضاء. ونحن مجمعون ومؤمنون على أن مدينة الدار البيضاء ناديها العالميين للرجاء الرياضي ولا الوداد الرياضي، وبالإضافة للأندية الأخرى التاريخية كالطاس والراك، لا يسع المجال لذكر كل الأندية، هي القلب النابض لكرة القدم، هي معترك تطوير كرة القدم. الله يوفقنا إن شاء الله باش نكونوا في مستوى طموحات سيدنا الله ينصره الجماهير الكروية المغربية، ولكن أيضا الجماهير البيضاوية خاصة. ونحن ننتظر بشغف أيضا
اشتغال الملعب نتاع مركب محمد الخامس، رجوع هذه المعلمة لرونقها التاريخي، ليعود الفريق الوطني مجددا، لأنه ما يمكن حتى شي فريق في العالم يعني يتردد ولو للحظة للعب أمام الجماهير تاع الدار البيضاء الكبرى. سنعود في أقرب فرصة ممكنة إن شاء الله الفريق الوطني ليعيش مع الجماهير البيضاوية لحظات حاسمة وفارقة للتتويج إن شاء الله. اليوم في يعني أدق التفاصيل نتاع الأشغال وتقدمها، يعني التوقعات إن شاء الله في نهاية مارس يكون المركب جاهز، اللي أكيد ومؤكد أن الفرق الرجاء والوداد غيلعبوا مباريات في المركب الرياضي محمد الخامس، وفي مقدمتها مباراة الديربي نعيشها جميعا إن شاء الله في أجواء استثنائية وجديدة. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. ما تنسوناش من الدعم ديالكم، ضغطوا على زر الجرس لتوصل بالجديد. إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.